الحمد لله جعل الحج لمن استطاع إليه سبيلا. أحمده سبحانه وأشكره بكرة وأصيلا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ربا رحيما عظيما، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله هاديًا ومبشرًا ونذيرًا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين نالوا شرفًا وفضلًا عظيما. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. في سير الأنبياء دروس وعبر، وسيرة خليل الله إبراهيم عليه السلام لها ارتباط وثيق في بعض صفحاتها بموسم الحج وبيت الله الحرام. جاء إبراهيم عليه السلام بابنه إسماعيل وأمه حتى وضعهما في المكان الذي بني به البيت من بعد، عند دوحة فوق زمزم في أعلى المسجد، لا يبدو فيه أي مظهر من مظاهر الحياة، لا بشر ولا ماء. ووضع عندهما جرابا فيه تمر وسقاء من ماء، ثم قفل إبراهيم راجعا من حيث قدم، فتبعته أم إسماعيل وقالت: يا إبراهيم، أين تذهب وتتركنا بهذا الوادي الذي ليس فيه أنيس ولا شيء؟ تردد ذلك مرارا وهو لا يلتفت إليها، حتى قالت: الله أمرك بهذا؟ قال: نعم. قالت: إذن لا يضيعنا. موقف مذهل وحدث عجيب وسمو ثبات في ساعة ابتلاء لا يبلغه إلا العظماء بإيمانهم ويقينهم وتوكلهم. كلمات قصيرة المبنى عميقة المدلول والمعنى: الله أمرك بهذا، إذن لا يضيعنا. تقول هذا في الوقت الذي توقن فيه أن زوجها سيذهب ويتركها في صحراء مقفرة لا أنيس فيها ولا شيء. ومن قرأ القصة غير مؤمن فإنه يراها ضربا من الخيال لا تستوعبها العقول، لكن القلوب المفعمة بالإيمان تستوعب أن من توكل على الله حق التوكل فإن الله يحفظه ويكفيه ويحميه ويرزقه. لا يسعنا أن نتجاوز هذه العبارة المليئة باليقين والدروس العلمية حتى نطمئن أننا قد أخذنا ولو بنصيب منها، ولنعلم أن الله لم يكن ليضيع عباده وأولياءه. فهذا القلب الممتلئ يقينا بخالقه وتصديقا بوعده له تاريخ عميق مع خالقه. عرف الله في الرخاء فعرفه في الشدة، وقام في قلبه أن الصحراء ليست موحشة مع الأنس بالله، وليست مقفرة بالتوكل على الله. لقد لقيت أم إسماعيل جزاء حسن ظنها بربها، بل وللناس كلهم، فنبع ماء زمزم بين يديها، هذا الماء الذي صار طعام طعم وشفاء سقم، وخلد الله ذكرها في العالمين. فكلما سعى الناس بين الصفا والمروة تعبدا لله وتنسكا تلوح لهم هذه القصة تكريما لها ورفعة لشأنها. ولك أن تتأمل موقف أم إسماعيل وثقتها بربها. لم يتسلل الخوف إلى قلبها رغم المكان الموحش الخالي من الطعام والشراب والبشر. فإن قارنت ذلك بنا اليوم وحولنا كل شيء تعجبت أنه يساورنا الحزن والقلق، خوفا على الرزق والأولاد والمستقبل، خوفا من المرض، خوفا من الغد والمجهول. وأساس ذلك ضعف اليقين والتوكل على الله.
أمر الله خليله إبراهيم عليه السلام ببناء البيت، فجعل ابنه إسماعيل يأتي بالحجارة وإبراهيم يبني، فكان بناء الكعبة مجرد حجارة لا تضر ولا تنفع، وإنما استمدت شرعيتها من شرع الله وأمره بتعظيم البيت وبالطواف حوله. ولولا أن الله شرع تقبيل الحجر الأسود كما علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما فعلناه، لأن الحجر لا يضر ولا ينفع ولا هو معبود. قال عمر رضي الله عنه: إني أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. وهذا شأن كل ما شرع زيارته من مساجد وقبور وبقاع وأماكن الغزوات، لا يتجاوز فيها الحد الذي شرعت لأجله زيارتها من حصول العظة والعبرة والتذكرة، فهي لا تعدو أن تكون حجارة وترابا لا ضر فيها ولا نفع. بناء بيت الله الحرام عمل عظيم ومنصب رفيع وعمل صالح وشرف لا يدانيه شرف ناله إبراهيم وابنه إسماعيل عليهما السلام، وهما في أثناء ذلك وبعده يلهجان بالدعاء: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تضرع وانكسار مع أداء أجل الأعمال الصالحة. وهذا حال أهل الإيمان والتقوى، لا يدلون بأعمالهم على الله تبارك وتعالى ولا يمنون بطاعتهم، وكأنهم يحسنون إلى ربهم بحج أو عمرة أو صلاة أو صدقة، بل ينبغي على المؤمن أن يتقال كل عمل يبذله في سبيل الله، فمدار الأعمال الصالحة على القبول، وهذا مقصود العمل وغايته. ومن الغبن أن يعمل الإنسان أعمالا صالحة فيسمح للرياء أن يتسلل إليها ويقتلع أجرها وثوابها من جذورها ويجعلها هباء منثورا. لقد نالت مكة وبيت الله الحرام نصيبا وافرا من دعوات خليل الله إبراهيم عليه السلام، رفعت شأنها وأعلت مقامها وهيأتها لأمر عظيم: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. دعوة تجاوزت السحب والأفلاك وأقطار السماوات واستقرت عند مليك مقتدر، فهذه الأفئدة تهفو قبل الأجساد والأشواق تسبق الخطوات، تتقاطر الجموع من كل حدب وصوب بحب يهون كل مشقة ولذة تذيب كل عقبة، في ملتقى إسلامي لا نظير له. الفوارق تلاشت والعنصريات ذابت والأجناس تلاقت، والألسن على تنوع لغاتها تلهج بلغة واحدة لرب واحد: لبيك اللهم لبيك. وحتى يحقق هذا الجمع المبارك مقصده ويؤدي نسكه دعا النبي الكريم إبراهيم الخليل ربه: رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات، فاستجاب الله دعاءه فجعل مكة مكانا يأنس إليه الناس ويأمنون من الخوف والآفات، فما وصل إليها جبار إلا قصمه الله، لأن الأمن شأنه عظيم، وإذا انتفى الأمن تعطلت المصالح الدينية والدنيوية. خليل الله إبراهيم عليه السلام صال وجال في أرض الله الواسعة يدعو إلى التوحيد، يرسخ العقيدة. حاور عليه السلام النمرود الذي ادعى الألوهية عندما قال: أنا أحيي وأميت، وحاور أباه المشرك وتلطف معه في العبارة
فكان في ندائه له يقول: يا أبت. حاور قومه المشركين ونوع معهم في الخطاب وتنزل معهم في الجدال ليثبت فيهم وحدانية الله. فصل القرآن الكريم تلك الحوارات آيات تتلى وقصصا تروى ودروسا تستقى. نستلهم من دعوة إبراهيم عليه السلام ما أكد عليه القرآن، أن الحوار هو المسلك الأسمى في دعوة غير المسلمين. ولو قام المسلمون القادرون منهم بنشر رسالة الإسلام وكشف الحجب عنها لكان له شأن آخر، فالإسلام دين الفطرة، والأدلة على وحدانية الله مبثوثة في الكتاب المقروء والمنظور، والحجج بينة والبراهين ناصعة جلية، لكنها تتطلب رجالا صادقين أهل علم يحملونها، يحاورون بأسلوب رصين وحكمة رشيدة، كما حاور إبراهيم عليه السلام بلغة هادئة وألفاظ بليغة وبراهين علمية عقلية. والعالم اليوم يئن من ويلات الحروب والنزاعات والصراعات والقتل والتدمير، وهو في أشد الحاجة إلى التعريف بالإسلام، دين السلام والرحمة والمحبة والألفة، الدين الذي يعطي الإنسان حقوقه وكرامته، بل ويجعله محور هذا الكون، ويعزز الأمن بشموله الذي يقود إلى البناء والتنمية والرخاء والسعادة والحياة الطيبة. ولا شك أن غياب لغة الحوار من أبرز أسباب صدود غير المسلمين عن الإسلام. حاور إبراهيم عليه السلام زوجه وابنه إسماعيل ليؤكد لنا أن الحوار منهج حياة، وهو الغذاء المتجدد الذي يقوي الوثاق بين الزوج وزوجته وقاعدة بناء علاقة الوالدين مع أبنائهما. وغياب لغة الحوار في الأسرة وغياب لغة الحوار الهادئ العلمي اللطيف أفرز مظاهر منها: تمرد الأولاد، زيادة نسب الطلاق والخلع. ولعل هذا الواقع يستحث أهل الحل والعقد والفكر إلى تصدر المشهد وحمل زمام المبادرة لحماية المجتمع والوطن والأمة من آثار التفكك الأسري. دين إبراهيم عليه السلام دين الأنبياء جميعا، الحنيفية السمحاء والتوحيد الخالص. قال الله تعالى: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصابرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. كل هذه المعاني التي سجلها التاريخ في حياة إبراهيم عليه السلام الأواه الحليم وسيرته الحافلة بالبذل والتضحية والطاعة، ومع ذلك يطلب اللحاق بالصالحين، فيقول في دعائه: رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. يتواضع في نكران الذات، يتأدب مع ربه. فاللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ألا وصلوا عباد الله على رسول الهدى، فقد أمركم الله بذلك في كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل والصحب الكرام، وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز
الإسلام والمسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرة التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم احفظ حجاج بيتك الحرام، اللهم احفظ حجاج بيتك الحرام، اللهم احفظ حجاج بيتك الحرام، وجنبهم الفتن والشرور والآثام. اللهم اجعله حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنب مغفورا. اللهم ردهم إلى ديارهم سالمين غانمين يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، ووفق ولي عهده لكل خير يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.